هلا بالمطعم السوري. كبريت ان نحن اخوة سوريين يعني بأوروبا عم يرفعوا يعني سمعتنا بهالبلد هذا، انه يعني المطاعم الدكاكين كلها بتكون محترمة. بلدنا لازم كمان يصير يرتفع سمعته. صح وهنا. هلا أنا طلعت من المطعم، صوتي كان يعني واطي، ما كان فيني أعلي صوتي، إذا ما كان مسموع الحكي اللي حكيته. قلت إنه السوريين هون بأوروبا وين ما كانوا فاتحين سوريين Vanaf zijn, maar ik ben nu ruim een jaar bij aan. طيبين مثلي مثلكم. انه هالسوريين هدول لما بيفتحوا دكاكين، بيفتحوا مشروع، يعني هن بيكونوا بين اظن يعني كل العرب يعني احسن شيء فاتحين. طبعا ما عم بقول انه يعني بقية العرب انه شغلهم ما كويس، لا بالعكس كمان كويس، بس انه انا طبعا بوقف مع اخواتي بالاول اللي انا منهم، وبعدها